إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما من قناتكم الإخبارية المفضلة يو أم نيوز كنقدم لكم أجمل التحايا وأسمى عبارات الاحترام والتقدير. كنتمنى لكم يوم مبارك إن شاء الله. كنت متأكد أن إسبانيا غادي تدافع وبدون تأخر عن استمرار اتفاقية الصيد البحري بين المغرب والاتحاد الأوروبي، مؤكدا الأهمية الحيوية للاتفاقية بالنسبة للصيادين الإسبان، لأنه بعد اطلاعي على القرار اللي صدرته محكمة العدل الأوروبية والقاضي بإلغاء اتفاقيتين تجاريتين بين الاتحاد الأوروبي والمملكة المغربية، لقيت أنه مجرد جرة قلم بين برلين وباريس، يا إما للضغط على المغرب أو تخوف من المغرب في عدم تجديد الاتفاقية. هادشي اللي خلاهم يسبقوا الأحداث، لأن المغرب ما بقاش كيهموا القرارات ديالهم ولا التزامهم، والخاسر الأكبر هي خزانة الجزائر اللي مولات التحريض ضد المغرب. وعلى المغرب التفكير الآن بالاستثمار في مجال الصيد البحري وإنشاء مصانع كبرى لتحويل السمك وتكوين مشاريع داخلية، هذا من جهة، وكذلك فرصة للتفكير العميق لتطوير الزراعات الصناعية وتوجيه المنتجات البحرية بدورها للصناعات الغذائية. وهذا الشيء خصو يكون بأيادي مغربية، لما لنا من كفاءات وناس مسؤولة، لأن التسويق كتفرض الحاجة للغذاء بالعالم، ومنه جارة الشر والسوء واللي اقتربت من وضعية المجاعة. يكفي شراء المنتجات الفلاحية المغربية من طرف آخر، وهذا ما سيحصل لبعض الدول الأوروبية في نهاية المطاف إلا بغاو يتمازحوا معنا. أصلا قرار المحكمة الأوروبية هو قرار استشاري وليس تنفيذي، وبالتالي لا أحد سوف يسير في هذا المنهج إلا القلة القليلة. مثلا الإسبان موجودين بين فكي كماشة، وبالتالي فهم في حيرة من أمرهم، وخاصة في مجال الفلاحي والصيد البحري، كما أكد وزير الفلاحة والصيد البحري والتغذية الإسباني لويس بالاناس تعليقا على الحكم الابتدائي الصادر بشأن الاتفاقيتين، بحيث قال: نريد استمرار الاتفاقية في إطار علاقة التعاون والصداقة اللي كتربطنا بالمغرب. وعن أي صداقة تتحدثون؟ وشدد على أن المغرب شريك استراتيجي ومنطقة صيد مهمة للأسطول الأوروبي والإسباني، مبرزا أنه من بين 132 سفينة كتصطاد في المياه ديالنا كاين فيها 93 سفينة إسبانية. يا عيني، انا كنقول لهم فللمغرب القوه لضربهم بحجره واحده، باش تعرفوا ان اسبانيا مجرد عروبيه بالنسبه لاوروبا باش يريسكيو بها هكا. اخواني اخواتي، كل شيء كان مدروس منذ شهر تقريبا، والكابرانات كيهللوا في مواقع التواصل بان المحكمه ستحكم ضد الاتفاقيه بين المغرب والاتحاد المنافق، وارادت الجزائر ان تركب على الموشى، واعلنت انها اخترعت اللقاح لتظهر في موقع قوة، وأنها سجلت انتصارين في يوم واحد، وتؤكد بكلام تبون على أنها قوة ضاربة. لكن يعلم الله كم صرفت من أجل هذا اليوم، والواعرة أن هذا الشيء ما منه والو، غير سينما أوروبية كتزيدهم تاريخ الصلاحية مع الشعب المغلوب على أمره. وفي رأيي خاصنا ندموهم، وذلك عملا بمبدأ السابق للعيب أظلم. أعتقد أن المغرب يملك الآن فرصة تاريخية لتصحيح الاختلالات التي تشوب اتفاقية الصيد البحري مع الاتحاد الأوروبي، واللي كتستنزف الثروات البحرية ديالنا بعيدا عن منطق الابتزاز السياسي. فأوروبا ما زالت كتعامل معنا بعقلية القرن 19 وبمنظور المركزية الأوروبية في العالم، وهذا خطأ كبير قد يكلفها الكثير تبعا لرشاوي الحركيين، لأن بريطانيا اللي كانوا كيعولوا عليها نصلاتهم وممكن تحتكر الصيد ليها بوحدها، والصين تبدا تصيدوا وتبيعوا لهم مقلي، وراها طالية أوروبا بسمك التربية، وهذه فرصتها الكبيرة. ومن بعد غيبداو يبكيو علينا، راه هما اللي عطونا الرشوة نديروا هكا، الكابرانات كلاو لينا دماغنا. فلتفهم أوروبا ومن يواليها من المرتزقة وأشباه الدول أن قواعد اللعبة
قد تغيرت، وأن منطق التوازنات في العالم قد عرف الكثير من التحولات. ولي الثقة الكاملة بأن الدبلوماسية المغربية ستحول هذه المحنة إلى منحة ستعود بالنفع لنا سياسيا واقتصاديا واستراتيجيا. والأيام بيننا، لأن اللعب بالنار كيحرق مولاه. علينا استغلال هذه الفرصة، لأن هذا تكرار لما فعلوه سابقا واستئناف قرار المحكمة الأوروبية ونقضه مجرد لعب مع الوقت. الاتحاد الأوروبي يريد الإبقاء على المصالح الاقتصادية وبدون اعتراف بالوحدة ديالنا الترابية على غرار القرار الأمريكي، والمغرب عليه رفع التحدي لتغيير القوانين الأوروبية طالما المستهلك الأوروبي لديه صوت وحقوق قد تنعكس على أوروبا. كمثال، سيخرج الجنوب الإسباني أي الأندلس ومنطقة غاليسيا إلى الشارع لأنهم هم الخاسر الأول، وغادي يطالبوا الحكومة باتفاقية مع المغرب ولو خارج نطاق الاتحاد الأوروبي، وهذا الشيء داروه من قبل. وعلى فكرة بين قوسين كنشير لواحد الكلمة اللي قلتها سابقا في أحد الفيديوهات، أن نهاية وسقوط الاتحاد الأوروبي قريبة جدا. وبدوري نفكرهم إلى نساو في كلام أوروبا الموجه للبوليزاريو الكبرى والصغرى: لا تفرحوا كثيرا يا عملاء، فصنيعتكم أوروبا تقول فيكم. البوليزاريو لا يتمتع بالشخصية القانونية بموجب القانون الداخلي لدول الاتحاد، ولا يخضع للقانون الدولي، ولا يفي بالمعايير اللي وضعتها محاكم الاتحاد بهدف الاعتراف بالقدرة على رفع دعاوي قانونية. هاد الشي نسيتوه، راكم كتكبوا الماء في الرملة وفلوس الشعب الجزائري كتمتع بهم أوروبا. إخواني أخواتي، لو أن الماك تقدمت للمحكمة الأوروبية بشكاية تظلمية ضد العصابة الحاكمة في الخرائر للطعن في كل اتفاقيات جمهورية الكبرانات لبيع محروقات وغاز الشعب القبيلي لدول كتنتمي للاتحاد الأوروبي، وهذا الشيء دون استفادة مادية ولو جزئية بالنسبة للقبيليين الأمازيغ، أتساءل كيف سيكون حكم أشباه قضاة المحكمة الأوروبية من دون تلقيهم رشاوي من الجهة المشتكية؟ واضح وباين، هذا سميته الطنز العكري. هذا فكر استعماري انتهازي كيلعب على حبل السرقة والتمويه. لو كانت نية إسبان صادقة لاعترفوا بالحقيقة التاريخية اللي كيعرفوها، حق المعرفة بأن الصحراء أرض مغربية كتشهد عليها شعابها ووديانها ورمالها وسكانها اللي استوطنوا بلاد المغرب عبر التاريخ من طنجة إلى موريتانيا وبلا حدود ولا قيود. حتى إسبانيا بخبيزتها كتدافع عن المصالح ديالها الشخصية فقط، بل جميع دول الاتحاد الأوروبي بدون استثناء لا ترى إلا المصالح ديالها مع المغرب. وبما أن المحكمة ألغت ابتدائيا هذه الاتفاقيتين، على المغرب أن ينفذ الحكم حالا ولا ينتظر الاستئناف، لأنه كما سبق في 2015 محكمة الاستئناف هي نفسها للغات قرار المحكمة بمبدأ طلعت تاكل الكرموس هبط شكون اللي قالها ليك. لا غرض للمغرب بهم، يجب البحث بجدية عن أسواق بديلة مثل آسيا وأمريكا والدول الأوروبية. أما إذا أرادوا استمرار هذه الاتفاقية على المغرب الحبيب، إبرام اتفاقية أحادية الجانب كل دولة على حدة بالشروط المغربية، لأن الاتحاد الأوروبي هو اللي ليه مصلحة مع المغرب وماشي العكس. شفتوا إلى مشاو حتى بالصح وقف معهم المغرب هذه العلاقتين، كونوا أكيدين أنه سيؤدي لا محالة لخروج إسبانيا والبرتغال من هذا الاتحاد الأوروبي ذو القضاء الغير نزيه والقريب من السقوط. وغادي يفكروا لتشكيل حلف ممتد من بريطانيا مرورا بالبرتغال وإسبانيا وصولا إلى المغرب وكل الساحل الغربي لإفريقيا. وكذلك غادي تكون فرصة لطي ملف البوليزبال اللي رفعت الدعوة في المحكمة الأوروبية، ما سينتج عنه اعتراف صريح من إسبانيا لكسب ثقة المغرب كيف كيقولوا، من أجل توجيه صفعة قوية للكابرانات كذلك. ولايك ما بغوني نفكرهم من اللي ألغى المغرب عملية مرحبا واللي كبدات إسبانيا وحتى فرنسا مداخيل مهمة كانوا كيحتقروها، وبعد الإلغاء صدم الإسبان بالدور اللي كتلعبوا في اقتصادها
صيفا. وكما أغلق المغرب الحبيب بوابات التهريب من سبتهم ليليا السالبتين، واللي تشلات الحركة ديال الرواج فيهم التجاري. وسيروا تكمشوا. أما باقي الدول الأوروبية فهي سهل تركيعها بأبسط المواقف، مثال فك الارتباط ووقف الواردات من الاتحاد الأوروبي وتغيير الوجهة بحجة أن هذه السلع تستعمل في الصحراء المغربية، وبالتالي تطبيقا لقرار المحكمة الأوروبية فإن هذه السلع لا يمكن استيرادها من الاتحاد الأوروبي. مزيانة هذه ياك. واللي لاحظت في أقل من 48 ساعة 3 ديال المسؤولين جزائريين رفيعي المستوى خرجوا بالتتابع في خطابات رسمية يجيشون ويهاجمون المغرب. أول أمس الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون، أمس وزير الخارجية الجزائري رمضان الحمامرة، واليوم الحاكم العسكري والفعلي للجزائر سعيد شنقريحة. أنا كنقول لكم راه ما غيتبدل عندكم والو، غتبقاو في الطوابير ديال السميد والحليب والعدس والزيت ومشاكل السيولة وقلة الماء والغائط في الساشيات. يا أنجس وأحقر ما خلق الرحمن. كيف تهاجمون وتتطاولون على المغرب وهو إمبراطورية عريقة ضاربة في التاريخ، وأنتم دولة مقزمة صنعتها فرنسا بمرسوم ولا تزال إلى الآن دميتها المفضلة كتلعب بها وتحركها كيف ما بغات، إذ لا موضوع يتكلم فيه هؤلاء العجزة المخرفون سوى المغرب. ليتهم يهتمون بالمشاكل الداخلية ديالهم واللي أرهقت الشعب الجزائري، واللي خلات هذا الأخير يعيش عيشة مزرية يلفها البؤس والحرمان والجوع والطوابير. أقول لهم المحكمة هي اللي كتقرر في الاتحاد الأوروبي، أما الصحراء فالحكم ديالها بيد الشعب المغربي، والشعب لن يفرط في الأرض ديالو في العرض ديالو. هنيئا لنا بقرار هذه المحكمة، لأن الملك محمد السادس نصره الله في خطاب ثورة الملك والشعب رد عليهم في جملة قصيرة وخلاهم كينبحوا طوال العام. التنمية المغاربية لن يوقفها كيد وحسد الحقودين. إلى هنا إخواني أخواتي ما بقى لي إلا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنساوش الانخراط في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. ما تنساوش اللايكات وتعليقاتكم التي تفرح صدرنا. لكم المواقع ولنا الواقع. دمتم في رعاية الله.